التحدي الكبير اللي يواجه العراق واللي قد يهدد مستقبله ويهدد وحدة العراق هي الظلم، هي شيوع الفساد، هي سوء الإدارة، هي الاستهداف السياسي، عدم الشعور بالعدالة، غياب دولة المؤسسات. هذه المسائل اللي تهدد وحدة العراق. هذا الذي قد يضع العراق في مخاطر مستقبلية، مو تحول محافظة إلى إقليم.